أصابك عشق أم رميت بأسهمي، فما هذه إلا سجية مغرمي. ألا فاسقي لي كاسات وغن لي بذكر سليمان والكمان ونغمي. أيا داعيا بذكر العامرية أنني أغار عليها من فم المتكلم، أغار عليها من ثيابها إذا لبستها فوق جسم منعم، أغار عليها من أبيها وأمها إذا حدثها بالكلام المغمغم. وأحسد كاسات تقبلن ثغرها إذا وضعتها موضع اللثم في الفم.